السلام عليكم، مرحبا بكم في القناة ديالي. اليوم غنطيب معكم دجاج ريميا، يعني Perlhuhn. هو داير بحال بيبي في الفران، عامر يعني معمر بالقرقاع والروز والخضرة. وبقاو معنا باش تشوفوا المقادير. كما قلنا، المقادير اللي غنحتاجو اليوم وهي ال Perlhuhn، كما قلنا دجاج رينيا، كيجي هو الاصل ديالو من رينيا، هذاك الشيء علاش كيتسمى دجاج الرينيا. هو كيبان بحال بيبي يا بحال، بالالمانيه كيتسمى ال Perlhuhn. غنحتاج شوية السبانخ، شوية المعدنوس، عندنا شوية ديال خيزو، البصله الحمراء، الثومه، القرعه، شوية ديال الاعشاب المنسمه، الزعتر واليزير، شوية ديال ال pourrée décoration باش نعمرو. كدير القرقع، شوية ديال الزبيب، عندنا هنايا الكركومه العطريه، العطور الاحمر هي التحميره الحمراء، وشوية ديال سكينجبير. وكذلك غنحتاجو الروز باش نعمرو به سميتو الفخذ ديال الدجاج، و خصنا نطيبوه في الماء بحال كما كتشوفوا، منين غيبرد وغنعمرو به. دابا خصنا نفتحوا الفخذ من هنايا لداخل باش نعمرو. غنبداو بحال هاد الطريقه، ها هو لقينا هكا، نبدا لك من هنا هكا. نديرو ليه شوية ديال البزار، شوية ديال الملحة، اللي بغى يدير العطريه حتى هنايا يدير العطريه. حنايا العطريه غنديروها مع التعميره مع الروز، كما كيستعملوا في ال restaurant الراقيين، كيديروها يعني مع الروز. كاع خصنا نقطعو شوية باش نصغرو. اللي عنده المهراز ديال الكوزينة يقدر يدوزو حتى في المهراز. غيزو نقطعو بهاد الطريقة لاننا ما غنسلقوش الماء. بهاد الطريقة شوية المعدنوس ما نكثروش، اللي بغى يدير القزبر يدير القزبر. انا كنستخدم بزاف المعدنوس لان طريقه اوروبية ما كيديروش القزبر. عندنا الروز طاب، مازال سخون، من الاحسن الى برد. دابا حنايا غنديروه سخون، واخا مع كذلك normalement خصو يبرد. بحال هاد الشكل شوية صافي ما. كثروش. كيفاش كيبان دابا مخلط بحال هاد الطريقة. دابا خذ هكا بهاد الطريقة باش تشوفو مزيان. واش كيبان لكم مزيان ولا لا؟ ونعمر على هاد الطريقة. شوية البزر ما نكثروش، كنا درنا قبيلة شوية. دابا غنسخنوا الزيت وغندوزوهم في المقله ومن بعد ندخلوهم 15 دقيقة الفران. هادشي اللي كاين، طريقه سهلة وبسيطة. خليو المقله تسخن، نديرو شوية الزيت على هاد الشكل وغندوزوهم بحال هكا. هاو كيفاش كيبانو واعرين محمرين. دابا عاد غيدخلوا الفران. هاو كما كيخرج. دابا عاد غندوزو. صافي بحال هاد الطريقة شوية د البصله. ودابا غندخلو في الفرن. هنايا المقله ما غسلناهاش بالعاني لان فيها المذاق ديال الدجاج باش نقليو فيه الخيزو والقرعه. دابا غنرميو معاه القرعة والصبانخ. ملحة، هادشي واخا كيبان لكم بزاف لان الصبانيخ راه غيهبط غيولي ماشي بزاف. كما كتشوفوا هذه هي الطبقة النهائية، ها هو خرج من الفران يعني محمر مزيان. طيب دابا غنعمرو الطواسين ان شاء الله. كما كتشوفوه هذه هي الطريقة النهائية كملت. نعم، كنتمنى عجبت لكم الوصفة ديال اليوم. اللي عجبت له الوصفة يخلي لايك والاشتراك بحال دائما طبعا. نعم، وحتى المرة الجاية. طيبه، bon appétit.